wanna keep you drunk, wanna keep you drunk, hey, wanna keep you drunk, wanna keep you hip, to keep you hip, to keep you hip, to keep you, wanna keep you hip, to keep you hip. Bodies, baby, making bodies we just use for fun. Baby, making bodies we just use for fun. Baby, making bodies we just, baby, making bodies we just, baby, making bodies we just. Let's go. السلام عليكم اخواتي، اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان. اليوم ان شاء الله باغا نقدم لكم واحد الطبق ديال في الفران بالخضره وبشرموله ديال الحوت ومرافق معاه السردين نيت. غادي نديرو في هذا المول هذا اللي كيدخل الفران، مول بحال مول الغدا. غادي نحتاجو في المقادير، غنحتاجو واحد 3 خيزويات، زويات كبارين بعد الحجم وعلى حسب القياس ديال كل واحد والرغبه ديال كل واحد شحال باغي يدير. غنحتاج بطاطا وحيده، بطاطا عاديه، هذه بطاطا حلوه حتى هي كتجي رائعه في الحوت بالاخص مع شرموله الحوت. واحد 2 مطيشات، بصيله، ربيطه ديال القزبور ومعدنوس. وبالنسبه للعطريه غادي نحتاج الكمون، التحميره، شويه السودانيه، الخرقوم، العطريه ديال الحوت راه كتكون عند العطار، اي عطار قلتي له عطريه ديال الحوت راه عنده، والمليحه وزويته بلديه باش غنطيبو. دابا غادي نبداو على بركه الله. بما ان داك خيزو ما كيطيبش دغيا ديال هاد الفتره هذه، غادي نحاول نقطعو. غناخذ خيزو هو الاول نبدا به. درت واحد شويه د الماء في واحد الكاميله ونقطع هاد الخيزو، نحاول نقطعو دوائر شويه هكا رقيقين على هذا الشكل هذا. وغادي نديرو في كاسرونه فيها شويه د الماء والملحه، يطيب غير نص طيبه ماشي يطيب بزاف، غير واحد دومي كويسون. على ما الحوت ديالي، على ما السردين ديالي تستقطر، حتى هو غسلته هاي تستقطر مزيان. وغادي نكمل معكم الشرموله ديالو، وتا هاد العطريه كذلك غنمارينيها بديك الشرموله ديال السردين باش كتجي كامله، كتجي بنينه وكتجي رائعه. تبعوا معايا المقادير حتى الاخر وطريقه الاستعمال. راه كاع الاخوات كيعرفوا يصايبوا الخضره ديال الحوت، هي مجرد تذكير وصافي. وبعض المبتدئات كنديروا هكا، ناخذ هاد الطنجره هذه دايره فيها الماء غليان، غادي الماء وشويه الملحه، غادي ندير فيه هاد الخيزو ديالي وغنرجعو فوق البوطه. غنبقى حتى نكمل هاد الخيزو كامل بحال هكا وغنرجعو فوق البوطه يتسلق نص سلقه. نبداو على بركه الله. من بعد ما قطعنا داك خيزو وطيبته دومي كويسون، غنديرو دابا يتستقطر. ووجدت كذلك شرموله
شرموله هاد الحوت اللي كلشي كيعرفها، يعني فيها درت ربطه بين القزبور ومعدنوس وواحد جوج ريوس ديال الثومه كبار، مليحه، الكمون، الخرقوم، تحميره السودانيه والعطريه ديال الحوت، ودرت فيها واحد نص عصير ديال الحامضه وزويته بلديه. كذلك غادي نزيد عليها مطيشه ديال الحك، مطيشه ديال الحك هي عندي، غنزيدها عليها حتى هي، نزيد القياس اللي غيكفيني، مرقه واحد المعلقه كبيره تقريبا ديال مطيشه ديال الحك. كنخلط كلشي هكذا. هذا المول ديالنا اللي غادي نصايب فيه هاد الخضره ديالي بالحوت، غنديروا فيه شويه زويته بلديه، شويه زويته بلديه بحال هكذا، خدموا بيدينا باش نفرشوا البصله. وكاين اللي ما كيبغيش البصله في الحوت ممكن يستغنى عليها، ماشي اشكال. المهم البصله غنفرشوها بلا ما نمارينيوها، ماشي اشكال. بسم الله على بركه الله. فرشوا هاد البصله ديالنا هكا عشوائيا وصافي، ماشي بالضروري هكا. فرشوا هاد البصله ديالنا كامله بحال هكا بهاد الطريقه. دابا غادي ناخذ حيد هاد المول باش نبقى نماريني الخضره. ناخذ واحد البول غندير فيه هذاك خيزو بعد ما يسقطر. نبدا بخيزو هو الاول. هاد الماء ديال الخيزو ممكن نحتفظ به الا بغيت، الا كان خاصني بحال نشف ليا ولا بغيت نعاود نمرقو ممكن نستعملو، يعني ماشي ما كيضيعش. غندير واحد المعلقه ديال الشرموله، نحاول نمارينيه مزيان. انا درت واحد الكونتيتي كبيره ديال الشرموله هكذا باش غنحتاجها في الخضره كامله، وكذلك حتى في السردين ديالي. دابا غنحطوا هاد الخيزو، نحاولوا نستفوه هكذا فوق هاد البصله. كيجي بنين بصراحه في الفران. كذلك حتى في الطاجين، كاين اللي كيبغي يديرو في الطاجين بحال نفس الطريقه. وانا كنفضل في الفران كيجيني ساهل، كيجي لذيذ. المهم نحاولوا نوزعوا هاد الخيزو هذا في هاد المول كامل. اللي بغى يزيد له الفلفله حتى هي كتجي مزيانه، فلفله حمراء، فلفله لوينات، خضراء، صفراء، كتجي زوينه. انا ما درتهاش، اكتفيت غير بالخضره اللي عندي متوفره عندي في البيت. ماشي بالضروري تيكون عندك كلشي عاد ممكن ديري شي حاجه، راه ممكن دير غير من الحوايج اللي عندك متوفرين في الدار، ممكن تصايبوا بهم عشيوه لوليداتكم ولا غديوه ديال نهار الحد كيكونوا مجموعين. كنقادوها بحال هكا. كندير البطاطا، كاينه بطاطا الحلوه وكاينه البطاطا العاديه، كاينين بجوج. المهم حتى هي ندير ليها هاد المارينات. وغادي نحطها هكا. البطاطا حاولوا تقطعوها شي شويه رقيقه، لقاش هي ما غتعاودش طيب، احسن تقطع هكذا رقيقه. وندير البطاطا الحلوه حتى هي، غادي نديرها حتى هي هنايا، وغندير ليها العطريه. نعمرو بليصات اللي بقاو فارغين.
هذيك ماطيشه ديالي حتى هي قطعها دوائر. ناخذ جوج مطيشات بحال هكا. ونحطها بحال هكذا بهذه الطريقه باش كتطلق داك لاصوص، تطلق لاصوص ديالها مزيان. هاد الزريعه ديالها ما طيحش مزيانه. نديرو فوق منها واحد شي شويه ديال ونخليو لاصوص للحوت. راه مازال عندنا الشرمونه، مازال عندنا السردين غنمارينيه. المهم هذا هو الطبق ديالي، باقي ليا غير السردين. انا غننظف المكان فاش كنخدم ونظف يدي باش نصايب لكم السردين حتى هو، وعاد نحطهم الفوق. بقاو معنا حتى الاخر ان شاء الله. ها هو السردين ديالي من بعد ما تستقطر. انا غادي نصايبو دابا، غادي ندير له الماريناد ديالو وغنحطو. بسم الله على بركه الله. كناخذ هاد لاصوص بحال هكذا وكنحطو هكذا هكذا، يعني كيجي هكا عادي. ما كديرش وحده على وحده، كنكتفي غير طاجين ديال الحوت في الفران تيجي زوين. كنبقى هكا حتى كنسالي الحوت اللي عندي. كيبقاو لي شي حوتات نديرهم في نيت في الفران، كندير لهم نيت شرموله هكذا، كنديرهم في شي لاطه، كندهنها شي شويه ديال الزيت باش ما تلصقش وصافي، وكنطيبهم في الفران حتى هما كيجيو رائعين. حاولوا شويه هاد لاصوص عاوتاني نديرو هكا من الفوق، نخليه هكذا تجيني على هذا الشكل هذا. نديرها في الفران ديالي، نزوقوها بشي شويه د الحامض، ولا الا كانت فلفله حمراء خضراء يعني فلفله لوينات كنزوقوهم. كتكتفيو بغيتو تكتفيو بهم هكا تكتفيو بهم هكا ماشي اشكال. بالنسبه لهاد السردينات الاخرين اللي بقاو ليا حتى هما كندير لهم هاد لاصوص هكذا، كندير وحده فوق وحده هكذا، وكنخشيهم في الفران نيت حاولي هاد الثلاثه. ومن بعد ما نطيبوهم غنقدمهم بالصحه والراحه. تبعوا معايا تتشوفوا في الاخير كي غيوليو ان شاء الله. خديت عاوتاني هاد المول هذا اللي كيدخل نيت في الفران، غندير فيه دوك السريدنات. غندير شويه كي قلت لكم ديال الزيت، غير واحد القطيره ماشي بزاف باش ماشي مقلي بلديه. انا رجعتهم بحال هكا، ما خليتش وحده فوق وحده باش يطيبوا لي دغيا نيت. كنحطهم غير بحال هكذا، كنرشهم بحال هكا وكنديرهم في الفران تيكون نيت سخون. ندير هذه كبيره هنا بحال هكذا، نسحي يديا. كنحاول ندير عاوتاني واحد الخويط تاع الزويته بلديه من الفوق صافي. نحاولوا ندهنهم هكا باش كيجي بحال كيجيو مقرملين بحال مقليين. نقدموهم نديرهم في الفران. الفران تيكون سخون على درجه حراره 160 درجه
تنشعلو من التحت ومن الفوق. وهذا بالنسبه هذا كنخليه عادي هكا محلول. بالنسبه لهذا البلا هذا كنغطيه، تندير له الالومنيوم ولا بابي كويسون من الفوق باش يطيب ليا ديك الخضره مزيان. ومن بعد ديك الساعه عاد كنزول له داك البابي كويسون باش كيتحمر ليا شي شويه من الفوق. بقاو معنا حتى نطيبهم ان شاء الله، وغنقدمهم لكم بالصحه والراحه. ها هي اللاطه ديالنا د الحوت من بعد ما طابت، دايره لها الالومنيوم. كنت كنحلو باش كنطلع عليها، درت الالومنيوم بابي كويسون. انا نحلها هكا قدامكم، كتجي هكذا بهاد الطريقه، كيجي طايب مزيان. انا غنزوقو بواحد طريفه الحامض، وغادي نرافقوهم مع دوك طريفه الحامض وشويه الحامض باش اللي بغى يزيد الحامض يعصرو فوق منه، ونقدمو بالصحه والراحه. هيا اللاطه ديالنا ديال الحوت بالخضره من بعد ما وجدات، كتقدم على هاد الطريقه هادي. كنزوقها بشويه ورقه المعدنوس وشويه الحامض. كذلك هذا هو السردينات ديالي اللي كنت طيبتهم في الفران، كيجيو محمرين وكيجيو مقرملين حتى هما بحال مقليين في الزيت وصحيين. وكنرافقوهم مع شليضات، درت معاها شليضات سخيخنين، هذه بقوله مع شويه تاع تكتوكه مع الزيتون. المهم الصحه والراحه. كنتمنى انها تعجبكم وتجربوها، هي سهله وبسيطه ولكن كتجي بنينه. يلا شكرا وشهيه طيبه.